تهديد أمن الخليج تهديد مباشر لأمن مصر. طبعا ده مش أنا اللي بقول خالص، أنا لا يعنيني الكلام ده. ده حرامي السجاد، بدر عبد العاطي، دواسة رجل عبد الفتاح السيسي اللي هو أصلا دواسة رجل الكيان الإسرائيلي. طبعا انا المقولة دي استرعت اهتمامي اشوف ازاي مصر محافظة على امن الخليج، والكلام دوت ايه مردوده عند الدول الخليج. اقول لكم انا ايه مردوده عند دول الخليج. مردوده ان السعودية اول ما شافت ان قطر اتضربت بالجزمة القديمة، جريوا، عملوا تحالف عسكري وهيدفعوا فيه دم قلبهم. ده غير اللي دفعوه لترامب لما شافوا بقى ان موضوع ترامب ده ما بيجيبش عيال، فراحوا للباكستاني يحبلوهم ويجيبوا منهم عيال، وهيدفعوا هناك دم قلبهم لباكستان عشان تحميهم. خلاص تمام. الجيش الباكستاني اللي هيحمي السعودية، اللي هيحمي الرياض. يا استاذ بدر يا عبد الجلاتشي. وراح طبعا محمد بن زايد اللي شاري اراضي مصر كلها بالكامل، بالكامل بما فيهم واخر حاجه وليس اخرا، طبعا اخيرا وليس اخرا، قصر رئاسي، قصر رئاسي لعبد الفتاح ابن امه ابن بائعه الهوى، طبعا مبني في منطقة عسكرية. راح مقتطع جزء كبير جدا منه وراح بايعه بنفس مبدأ الراجل لما يفلس يدور في دفاتره القديمة. عامل زي ايه؟ واحد كده رجل صالح، هنفترض ان مصر دي اصلا كانت رجل صالح، ويخلف عيل شمام. العيل الشمام ده بقى يقعد يبيع بقى عربيات، يبيع بيوت، يبيع اراضي، يبيع. المهم فمؤخرا وليس اخرا، او اخرا وليس مؤخرا انا ما اعرفش بتقولوها ايه، باع قصر رئاسي لشركة إماراتية عشان تعمله بالصلاة على النبي كباريه، كلية قصدي I'm so sorry. والمهم الإمارات بقى اللي بايع لها كل حاجة، حتى بايع لها الكوكو بتاع أمه في التربة. عملت ايه؟ راحت عملت اتفاقية عسكرية مشابهة لاتفاقية السعودية مع باكستان، لكن مع الهند بقى. طب ما جابتش ليه الجيش المصري يحميها يا بدر يا عبد العاطي؟ تقوم بقى قطر عاملة ايه هي كمان؟ لسه مضروبة مليون جزمة بسبب ضربها من ايران وضربها من الكيان. راحوا رايحين دافعين اكتر كمان لامريكا. ما هم دلوقتي الناس كلها يا عبد العاطي كشفينكو، يعني الناس كلها دلوقتي عندهم يفضلوا يدفعوا لامريكا حتى اخر باوند، يدفعوا لباكستان ويدفعوا الهند، ولا يتعاونوا معاكم لان انتوا خونه زباله حقراء، اخركم تعملوا كحك وبيتي فور. فهمت يا بدر؟ هبقى ابعت لك